راح نبلش بالدرس الأول في الوحدة الجديدة اللي هو أوتار الدائرة وأقطارها ومماساتها. وسألنا سؤال: شو هي الدائرة؟ شو يعني الدائرة؟ شو يعني الدائرة؟ طيب، يعني خلينا نجيب نقطة هون ثابتة ونقطة هون متحركة. كيف بدي أميز بين النقطة الثابتة والمتحركة؟ النقطة خلينا نسميها AB، وهاي النقطة متغيرة XY، وقست المسافة بيناتهم وجدت أنها R، وقلت للنقطة هاي المتحركة تحرك بحيث يظل بعدك دائما R. دائما R. راح نلاحظ أنه مسار النقطة هو عبارة عن دائرة. النقطة اللي بترسمها منحنى بترسم النقطة أثناء حركتها شو بنسميه؟ دائرة. إذا شو تعريف الدائرة؟ هذا الأثر، هذا اللي بتترك النقطة المتحركة وراها، هذا بنسميه المحل الهندسي اللي هو إحدى أنواع الدائرة. إذا تعريف شو هي الدائرة؟ الدائرة هي المحل الهندسي لمجموعة النقط المتحركة في المستوى، بحيث يكون بعدها عن نقطة ثابتة يساوي دائما مقدارا ثابتا. النقطة الثابتة يا عاشر اللي هي المركز. المقدار الثابت هو نصف القطر اللي هو R. تمام؟ طيب، لا، خلينا ناخذ دائرة ونعرف خواصها. تعرف على خواص الدائرة. هاي عندي دائرة، في إشي اسمه الوتر. ما هو الوتر؟ وتر الدائرة بكل بساطة، خذ قطعة من نقطة هون نقطة هون، وصل بينهم خط مستقيم. هذا شو بنسميه؟ وتر للدائرة. هاي نقطة على محيط الدائرة، وهاي نقطة على محيط الدائرة. إذا هذا شو بنسميه؟ وتر الدائرة. إذا الوتر هو القطعة المستقيمة واصلة بين النقطتين
على محيط الدائرة هو القطعة المستقيمة الواصلة بين أي نقطتين على الدائرة. يعني هون عندي AB وترا للدائرة. طيب إذا بحط هذا الرمز AB بدون شرطة، هاي تعني طول الوتر AB. طيب هاي أول معلومة. بعدين قلنا قطر الدائرة، نفترض هذا المركز. قطر الدائرة هو وتر يمر بمركز الدائرة. هذا شو بسميه؟ قطر للدائرة. إذا قطر الدائرة هو أكبر وتر يمر في المركز. يعني الوتر إذا مر بالمركز شو بصير اسمه؟ قطر. AB وتر، AC قطر. إذا قطر الدائرة هو أكبر وتر مار بالمركز. CA قطرا للدائرة. بالمناسبة برمز لقطر الدائرة، نصف قطر الدائرة R. هون R معناته CA شو بتساوي؟ CA يعني طول CA بيساوي دائما 2R. خلوها بالكم. حيث شو هو R؟ اللي هو نصف القطر. نصف قطر الدائرة هو القطعة المستقيمة الواصلة بين مركز الدائرة وأي نقطة عليها. هون مثلا مركز O خلينا نسميه. إذا OA وتر، CO وتر، يقود نصف قطر، آسف، OA نصف قطر، CO هذول أنصاف أقطار. لاحظ CO قديش طوله؟ نفس طول OA وتساوي R. طيب قاطع الدائرة هو مستقيم يحتوي على وتر للدائرة. يعني ارسم وتر للدائرة ومده. وترا للدائرة. يعني لو أخذنا
تي اس. والله بدنا على استقامته. هاي تي وهاي اس وهاي اكس. لاحظ الآن المستقيم تي اس يحتوي على القطعة المستقيمة تي اكس اللي هي وتر للدائرة. لما نقول تي اس وترا أو قاطعا، آسف، قاطعا للدائرة. قاطعا للدائرة. لاحظ تي اكس وتر، تي اكس وتر للدائرة. بقول لك القاطع هو مستقيم يحتوي على وتر، يعني تي اكس كقطعة مستقيمة جزء من تي اس، يعني تي اس بيحتوي على تي اكس. تمام؟ طيب ننتقل الآن لمسمى آخر اللي بسموه مماس الدائرة. مماس الدائرة. تانجنت لاين. ما هو مماس الدائرة؟ مصطلح كثير بسمعه أو كثير بنسمعه بحياتنا. مماس يمس، أو مثلا كرة القدم نقطة التماس أو خط التماس. طيب هذا خط مستقيم ما لهوش علاقة بالدائرة، ما تقاطع مع الدائرة. هذا خط مستقيم ثاني، هذا الخط الأخضر قاطع مع الدائرة بنقطتين A B. هذا خط مستقيم يحتوي وتر للدائرة. الاسم ثاني، شو سميناه؟ هذا الاسم خاص فيه، قاطع للدائرة. طيب شوفوا لي هالخط المستقيم هذا. لاحظ هذا الخط المستقيم لاقى الدائرة بنقطة واحدة. شو بنسميه؟ مماس تانجنت. هذا قاطع، هذا قاطع سيكنت. النقطة هاي خلينا نسميها واي، نقطة التماس، تانجنسي بوينت. إذا شو تعريف مماس الدائرة؟ هو مستقيم يشترك مع الدائرة في نقطة واحدة، أو يلاقي الدائرة في نقطة واحدة، تسمى نقطة التماس، تانجنسي بوينت. تمام؟ إذا مماس الدائرة هو مستقيم يشترك مع الدائرة في نقطة واحدة فقط، تسمى نقطة التماس، تانجنسي بوينت. طيب
ناخذ كمان مثال نسأل عن خواص الدائرة. ها يلا مثال. شوف المثال، الشكل المجاور يمثل دائرة مركزها O اعتمادا عليه. سمي واحد نصفي قطرين. اثنين قطرا للدائرة. هو اثنين بالإنجليزي مش بالعربي اكتبها. 3 وترا للدائرة. 4 قاطع للدائرة. 5 مماسة للدائرة. ونقطة التماس نسميها مرة. يلا الحل. نصفي قطرين OX 1 1 OX هو Y، هذا نصفي قطرين. 2 قطرا للدائرة XY قطر للدائرة. طيب 3 وترا للدائرة TX XY يصير. 4 قاطع للدائرة CX. 5 مماسا للدائرة BC. نقطة التماس D. انتبه، لو واحد أجي قال XY قطر، هذا خطأ، لأنه الإكس واي هو عبارة عن مستقيم، خط مستقيم يمتد للماء. الإكس واي نعتبره قاطع للدائرة محتوى على وتر اللون القطر، لكن إكس واي بعتبره قطرا للدائرة. تمام؟ انتبهوا للتسمية.